في مباراة اليوم اللي عنده تجربة مع الباطن في الموسم الماضي. الأرجنتيني لوسيانو فييتو، شوف 5 ركنيات للهلال، واحدة فقط لأبها، هذا ركلة الزاوية بالراس. الله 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 الله، الكوري الجنوبي، هلال نحو المنافسة، كوري جنوبي لا تراجع مهما كانت الظروف، مهما كانت الأزمات، مهما كانت الظروف. كبير آسيا يعرف طريق الشباك، يعرف طريق الشباك. الكوري الجنوبي مرة أخرى في الرياض، مرتين يفعل هذا الأمر في ملعب الملك فهد أمام الكبار، واليوم هنا أمام أبها مرة أخرى. جانغ هيون الكوري بعد كورة تألق معها حارس المرمى، ولكن أيضا الحضور الرائع والذهني الكبير لهذا الكوري الجنوبي الذي يحمل رقما رائعا وكبيرا من ضمن الكوريين. فهو في نهائي آسيا. هذه محاولة للأمام، عبد الفتاح انطلق أمام الجول، أمام الجول، أمام الجول. الله، أبها يغرد على لحن الشوق في شباك الهلال، أبها يعزف لحن الشوق تماما في شباك الهلاليين. أبها وحكاية اللعب أمام الكبار. عبد الفتاح آدم يفتتح التسجيل لأبها، اللاعب السريع، اللاعب الجميل، اللاعب المهاري. عبد الفتاح آدم يضرب بقوة، يهز شباك العويس ويسجل معها هدف التعادل. عاد أبها مرة أخرى، وحكاية أبها مع الكبار، يعرف كيف يعزف لحنا ويهز شباك الهلاليين. 1-1. ألم أقل لكم في البداية بأنها مباراة منتظرة؟ عاد لكم عبد الفتاح. منتخب والقاري عند الحضور أمام إيباسي. من يقول كلمة في النهاية؟ سالم الدوسري أمام إيباسي. الله، صاحب الأرقام القياسية، صاحب التحدي الكبير، التورنيدو سالم الدوسري. دائما ما تكون عند المحطات الفضائية، دائما ما تكون عند كل المهمات الصعبة، يحضر مرة أخرى من نقطة الجزاء. أتحدى الأزمات والظروف في كل زمان وكل مكان. الاسم والعنوان هو الهلال، هو الهلال من ركلة جزاء. سالم وضعها في زاوية، راح والله وياها إيباسي، لكن كانت أسرع منه، راحت على يسار حارس المرمى، راح ووضع الهدف الثاني. تقدم الزعيم للبحث عن الرقم 32 من النقاط ليكون الصراع محتدما في هذا الدوري، ليكون كل مكان. شوف